انا مسامحك، وعشان خاطر ظروفك انا هشوف لك شغلانه تاكل منها بالحلال، بس وعدني ان انت ما تعملش كده تاني. بجد يا باشا؟ بقول لك كنت عايز 100 جنيه سلف كده يا اسطى لحد ما الدنيا تظبط معايا وبرد دور. احلى 100 جنيه لاخويا. حبيبي يا اخويا تسلم والله. وانا كمان يا يحيى كنت عايز الساعه بتاعتك اروح بقى مشوار. يا اخويا ده انت تاخد الساعه وسحب الساعه كمان. حبيبي والله يا يحيى انا عارف انك جدع. حبيبي يا اخويا، محتاج اي حاجه تاني؟ لا يا اسطى بس الساعه باين عليها غاليه قوي. غاليه. انت عارف عامله كام دي ولا ماركتها ايه؟ عامله كام يعني؟ عامله 5000 جنيه. 5000 جنيه يا صلاه النبي. عرفت يا اخويا ان انا ما ادكش غير الغالي. لا يا عم انت هتعيرني. امسك الساعه بتاعتك اهي. يا عم بهزر معاك، عيب اللي انت بتقوله ده، الغالي للغالي. خلاص يابا حبيبي. طب بقول لكم يا رجاله، انا همشي انا بقى عشان وراك اجتماع. طب ماشي روح متاخرش بس بالليل يا اسطى ما تنساش عشان الخروج عليك. اللي انتوا عايزينه يا اخواتي. ادام كده انا عايز اكل كنتاكي. يا اخويا اللي انت عايزه، بس انا همشي انا بقى عشان ما اتاخر. سلام. ماشي سلام. بقول لك ايه، بس الواد يحيى ده طلع مغفل قوي. قوي. فكرنا بنحبه. حب مين يا عم؟ ده احنا بنحب الفلوس. بقول لك ايه بقى، بما انك جبت سيره الفلوس هنطلع منه بمصلحه كبيره بس. يا عم مش دلوقتي، ده احنا لسه عارفينه. يا عم ماشي. اقول لك اما تطمن لنا شويه نعمل اللي احنا عايزينه. ايوه كده ما تستعجلش، اهدى شويه. انت بتتكلم جد؟ انت متاكد اللي انت بتقوله ده حصل؟ طب اقفل انا جاي دلوقتي. خد حرام. الحمد لله الحمد لله، ما مسكنيش. انا اللي انا بعمله ده، انا مش كده ولا تربيتي كده. انا لازم ارجع التليفون ده لاصحابي. يا رب مش عارف اروح فين ولا اجي منين، تليفوني اتسرق وشغلي عليه وكل حاجه عليه، معرفش اعمل ايه انا دلوقتي. السلام عليكم. ازيك يا باشا؟ ايه ده؟ انت الحرامي، انا مش هسيبك. اسمعني بس. انا هوديك في داهيه. اسمع بس، انا مش حرام، اسمعني بس. امال انت ايه؟ انا مش هسيبك غير لما تجيب التليفون. والله العظيم انا جاي ارجع لك التليفون، وعشان تصدقني ادي التليفون اهو. ايه ده؟ ده هو التليفون بجد؟ صدقتني بقى؟ انا بس مش عايزك تكون زعلان مني، ماشي؟ سلام. سلام ايه؟ خد هنا، تعال. انت رايح فين؟ عايز ايه يا عم؟ مش تليفونك معاك اهو، عايز ايه تاني؟ عايز اعرف انت ليه عملت كده وليه رجعته تاني. مفيش والله، الظروف هي اللي خلتني اعمل كده، وما سرقت وخفت من ربنا ورجعته لك تاني. مالها ظروفك اللي هتخليك تعمل كده وتسرق؟ مالها ظروفي يا باشا؟ اما تكون بتدرس في كليه وعايزه منك مصاريف قد كده، وغير كده كمان في رقبتك عيله، ام وثلاث اخوات عايزك تصرف عليهم، هتعمل ايه يعني؟ طب ليه يا ابني ما فكرتش تشتغل بدل السرقه؟ يا باشا انا اشتغلت شغلانات ما يعلم بها الا ربنا، ده انا اشتغلت شغلانات ما طلعش لها اسم لحد دلوقتي. طب يا ابني انت ما لقيتش غير الحرام اللي تصرف بيه على نفسك وعلى امك واخواتك؟ انا والله يا باشا مش كده، انا ظروفي هي اللي خلتني اعمل كده، وبعدين انا ماليش في الحرام، وانا اول ما عملت كده خفت من ربنا وجيت رجعت لك التليفون، وانا اسف حقك عليا. طب بص يا عم، انا مسامحك، وعشان خاطر ظروفك انا هشوف لك شغلانه تاكل منها بالحلال، بس وعدني ان انت ما تعملش كده تاني. بجد يا باشا؟ بس توعدني الاول. وعد يا باشا، مش هعمل كده تاني. طب تعالى معايا بقى بالمره، نروح نجيب حاجه من صحابي واعرفك عليهم. ماشي يا باشا. صح، اسم حضرتك ايه؟ اخوك يحيى. وانا مصطفى. يلا يا مصطفى. ايه ده؟ مين اللي جاي مع يحيى ده؟ والله ما اعرفوش، اول مره اشوفه. اقعد يا مصطفى. ايه يا رجاله عاملين ايه؟ يلا عشان نروح ناكل بقى. لا لا يا اسطى خلاها كمان شويه. بقول لك ايه يا يحيى، ما عرفتناش بالراجل يعني. معلش والله نسيت. مصطفى ميدو الديزل. اهلا بك يا رجاله. بس انا اول مره اشوفه معاك يا يحيى. صح يا يحيى، اول مره نشوفه معاك. لا يا رجاله، ما انا لسه عارفه وانا جاي. لسه عارفه جاي بيقعد معانا؟ لا ده موضوع كبير، بس هو ده كل اللي حصل، وهو وعدني ان مش هيعمل كده تاني، وانا قلت له هشوف لك شغلانه وهيبعد عن الحرام. حرامي يعني؟ حرام ايه يا عم؟ تحترم نفسك. خلاص يا مصطفى. خلاص ايه يا عم؟ انت مش شايف بيقول ايه؟ قلت لك خلاص يا مصطفى. خلاص ماشي يا عم، عشان خاطرك انت بس. ينفع يا عم يحيى اللي بيحصل ده بسببك؟ يو ما قلت خلاص يا جدعان. خلاص يا جدعان انا ماشي. استنى يا محمد خدني معاك.
شفت يا عم اللي يحيى بيعمله؟ برن عليه مش بيرد عليا. والله يا ابني ولا بيرد عليا، انا حتى ما بقاش معاه ولا شيلين في جيبي. ده انا كمان يا عم ما بقاش معايا فلوس، حتى ابويا عمال يقول لي انزل شغل وانا عمال اثبته. طب وايه العمل يعني يا اسطى؟ يحيى كمان من ساعه ما عرف الواد مصطفى ده وهو كارف لنا وبقى الكل في الكل. الحل بقى ان احنا نبعد يحيى عن مصطفى ده باي طريقه عشان يرجع لنا. ازاي يا اسطى؟ ده بقى يثق فيه اكتر من نفسه. دي بتاعت انا بقى، احنا هنلعب انا وانت خرصه ولازم نوقع ما بينهم. ايه هي؟ انا اقول لك. ايه واحنا عملنا ايه يعني؟ يا حبيبي مالك خفت كده ليه؟ وانتوا مفكرين ان انا ما اعرفش؟ انا عارف ان انتوا اللي عملتوا كده. احنا اللي عملنا كده، واقول لك على حاجه، انت ساعدتنا كتير.